واش راك تستنى؟ démarrer. كيف ن démarrer الحاجة ال feu rouge ما كيش تشوفي؟ Normal المراة راح تزيد. كيف normal الحاجة؟ Normal في البومبا تاع l'essence، ولا انتم تروح تزيدوا وديروا العرس والسبع ايام والاسبوع والطمينه وكذا، وانا نكملها permis ما كاش وقاعد في التروطوار. لا لا الحاجة حقا السبوع نديرو عند يما باش يكون على بالك. ديري عند امك ولا انا مانيش امو، هذا راه بنبني والسبوع يدار عندي. شنو اللي دير عندي امك؟ بصح كي تولي تشوفي الحاجة عندها الحق والله العظيم. هذا وليدها 9 شهور هي رفدته وهي تسوفري به والله العظيم. Déjà ماشي محل انت ما عندكم ديرتي فسكنه الحاجة فسكنه. عندي F3 بصح كبيرة. تبان لك باللي كبيرة ولا غير كيولوا ضياف والغاشي وتحيس، والله غير تنقصي الحس على راسك الحاجة. خذي رايي، خلونا نسمو كيما نحبوا، خلونا نربو كيما نحبوا، خلونا نتنفسوا، خلونا نعيشوا. Libérer الحاجة libérer. يا امشي امشي démarrer. ال feu rouge الحاجة. Démarrer قلت لك démarrer. لا ال feu rouge الحاجة. اعطيني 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 مقص باش نقطع لها السر. اعطيني مقص. فما كلها بالحاجة.